قرب الاحتفال بعيد الميلاد المجيد ورأس السنة الميلادية، شاركت جلالة الملكة رانيا العبدالله أهالي مدينة الفحيص بإضاءة شجرة عيد الميلاد وافتتاح البازار المحلي في مسرح القناطر في البلدة القديمة، حيث عبرت جلالتها عن سعادتها بالمشاركة بإنارة شجرة الميلاد. إلى المزيد. في غمرة الاحتفالات الجارية في العديد من المدن الأردنية، أضاءت جلالة الملكة رانيا العبدالله شجرة عيد الميلاد في مدينة الفحيص، معلنة بدء فعاليات استقبال عيد الميلاد المجيد الذي يصادف يوم 25 من شهر كانون أول الجاري، يوم الاحتفال الكبير بميلاد السيد المسيح. حضر الاحتفال عدد من رؤساء كنائس الأردن، المطران كير جوزيف جبارة مطران الروم الكاثوليك في الأردن، والمطران ويليام الشومالي مطران اللاتيني في الأردن، والمطران خريستوفورس عطلة مطران عمان للروم الأرثوذكس، وسكرتير سفارة الفاتيكان بعمان مورو لالي، ومحافظ البلقاء، وعدد من المسؤولين، وجمع من الآباء الكهنة ورئيس أعضاء بلدية الفحيص، وعدد من ممثلي المؤسسات الكنسية الرعوية والإعلامية والعامة والخاصة وأهالي المنطقة. وألقى رئيس بلدية الفحيص جمال حتر كلمة تحدث فيها عن تعاون البلدية ونادي شباب الفحيص والمؤسسات المدنية والأهلية التطوعية في تنظيم هذه الاحتفالية الخاصة بعيد الميلاد المجيد، والتي اشتملت على ترانيم ومعزوفات وأغاني الميلاد قدمها عدد من أطفال المدينة. كما ألقى المطران خريستوفورس عطلة كلمة تحدث فيها عن رمزية شجرة الميلاد وعن مدينة الفحيص وما تجسده من نموذج لعلاقات المحبة والإخاء بين أبناء الشعب الأردني الواحد. وفي كلمتها أمام المحتفلين نقلت جلالة الملكة تحيات جلالة الملك عبد الله الثاني وتهنئته لأهالي الفحيص بهذا الاحتفال الذي يجسد أسمى معاني المحبة والعيش المشترك، معبرة عن سعادتها بالمشاركة بإضاءة شجرة الميلاد. كل عام وانتم بألف خير، وإن شاء الله تعال عليكم بالصحة، وإن شاء الله دائما تكونوا بالمحبة وبين أحبابكم، وتكون دائما روح الخير موجودة بيننا. الحقيقة الشجرة هي رمز لليلة الميلاد المباركة، لكن هي أيضا رمز للمحبة اللي إحنا بتكون موجودة بيننا ولتقدم جميع الأردنيين. احنا اليوم بنحتفل بإنارة شجرة المحبة، شجرة الميلاد بالفحيص، وكنا سعداء جدا بمشاركة جلالة الملكة رانيا العبدالله المعظمة بإنارة الشجرة. الاحتفال كان جدا جميل وبسيط وعفوي، أجواء المحبة والسلام سادت بكل المشاركين وبكل فحيص. واحنا بالمناسبة هاي بنرفع لجلالة الملك أطيب تمنياتنا بعيد الميلاد وبرأس السنة الجديدة، وبندعو الله أنه يديم المحبة والسلام في بلدنا وبكل بلدان العالم، وكل عام وانتم بخير.